سلام، كدايرين؟ اخباركم؟ ملي تشوفوني دايرين هاد العكفه عرفوني اليوم ديال النظافه. كنبان في المراية، كنبان في المرايه. هذه اختي مخليها غير الازمات الازمات. المهم هذه كنخليها غير الازمات السخره. دايرة بحال جلابه ولكن ماشي جلابه، كتجيب الصدايفات كاملة حتى لتحت، طويلة وفيها القب من هنا. كتخديتها من SHEIN. كتجي والله الا كتجي بحال الجلابه، فيها هاد les motifs بحال هكا. ها نتوما. المهم اللي كيقولوا لي كلام زوين، شكرا لكم بزاف بزاف. واللي كيعايرني يقولوا لي حركاويه وهذا، المهم بزاف الكلمات ما بقيتش عاقلة. غنقول لكم الله يهديكم والله يسمح لكم، حيت الواحد ما تحكموش عليه كيفاش. انا ما فيش بروتوكول نبقى نهضر لك ب شوفي هادي ونبدا ندير لك افلام في الصوت. راه فيا نغير الصوت نبين لك la classe ديالي في الهضره. غير انا لا، ما نبقى في صباغتي، والله يخلينا في صباغتنا. صباغتي هي هادي. بلا ما اما انا بغيت نتعوج ندير الصوت الشتوي ونبين لكم la classe ديالي، راه نبين la classe ديالي. غير انا الداخل ديالي كيقول لي هضري بكل اريحيه، الداخل ديالي كيقول لي خليك في صباغتك، وانا كنبغي نبقى في صباغتي، والله يدينا في صباغتنا. ما عنديش مع داك ديال البروتوكول. لكم هذا النهار الاخوات الفاضلات اللي عزيز عليهم، انا غن partager معكم الروتين ديالي من قلب الدار. شوفوا اليوم الاثنين، انا كان المفروض ندير هذا الروتين ديال الدار، التنظيف العميق. المهم التنظيف العميق كنديرو من الحد لحد، كل حد كنديرو، ولكن للضرورة احكام. معليش معليش، دابا غنديرو معاكم. دابا غتمشيو معايا. دابا الاضاءة غتمشي ليا في الكوزينه، ماشي مشكل، غتصبروا معايا حيت الكوزينة كاع الاضاءة ديالتها مشات. ايوا ها نتوما. اما اللي كتقول ها انت شفتوا، ها نتوما شوفوا، كلها مشات ليا، كلها الضربات خاصها تعاود. اما اللي كتقول لي التصوير ديالك دوختيني، راه التصوير هذا واش غنبقى جالسة بلاصة واحدة نبقى نهضر؟ راه خاصني نهز التليفون ونديه معايا في اي بلاصه. بلاتي نقاطكم. المهم غنغسل الماعن. انا اول حاجة غنوريكم الكوزينة. الكوزينة ها نتوما شوف نقية، غنضرب لها غير نمسحها في هاد البوطه هادي. ها هي حيدت ليها دوك ديالها، ما عرفتش كيقولوا ليهم. وهنايا شوفوا رانا حاطه غير جافيل وهاد المواعن في الحوض، يعني شي حاجة بسيطة جدا. غادا نغسلها و صافي، وغادا نحيد من الكوزينة. يعني الكوزينة اصلا غنضرب لها غير مسحه خفيفة خفيفة. ايوا اختي من بعد ما جمعت الكوزينة درت ليها تنظيف عميق. شوفوا ليا انا ملي كندير التي جافيل عاد كرتحت، كنشم ريحه جافيل. المهم شوفوا كلشي كيشعل، مسحت كلشي، هذا كلشي مسوح، تنظيف ديال القلب. المهم كلشي مسوح. هذا شوفوا كي ولا خرج حتى هو هانتوما. المهم الكوزينة عندي انا كتاخدي على الاقل واحد ساعة ونص هكا، ساعة ونص. يلا يلا. يلا يلا، كنمسح كلشي، كنمسح الثلاجه، كنمسح كل ماكينة الصابون، ماكينة ديال الماعن، كلشي. هادو كدرت لهم سخون في الماكينه. هادو المهم كلشي ممسوح، ريحه جافيل عاطيه. انا كنبغيش ندير الماعن عند هادي ديال الماعن. انا ديك الشبكة عندي ها هي، كنبغيش نديرها، كتاخذ لي بلاصه. ها هي شتا، كتاخذ لي بلاصه، ما كنبغيش نديرها. كينشفوا كنرجع بلاصتهم. الكوزينة كتبقى ناضي، ما فيها حتى شي دبانه كدور. هادشي اللي كنبغي انا. ما عادش هي قوة القش في الكوزينة صراحه. دابا الكوزينة ولات، هانتوما ندير لكم هكا، الكوزينة ولات ناضيه. اهم حاجة عندي دابا هي، شوفوا دابا كي عرقانه، شوفوا دابا كيفاش عرقانه خارجه من الكوزينه. اهم حاجة عندي دابا حاليا هي الحمامات، خاصهم تما يتعقموا. المهم انا نقدر نشارك معكم، ما كنبغيش نشارك الحمامات في الفيديوهات حيت عيب، mais ما عرفتش، نقدر ندير لكم لقطات وصافي. الكوزينة درت لكم لقطات حيت ما شديتش لكم كلشي، حيت الا جيت نشد لكم راه الفيديو غيجي طويل. كنت باغا نشارك معكم زعما غير الماء والتيك جافيل والارض وداكشي، ولكن ماشي مشكل. انا دابا كنغسل في ال balcon، balcon ولا شنو اش كتقولوا عليه؟ المهم نغسل البالكون، نكب عليه الماء. عرفتي اختي راه دايما مغبي، باغا نشر شي مينطات، ضروري خاصو يتصيق. هانتوما جمعتو دابا تنقى. يا سلام، وعلى شموش شموش، الحرارة المفرطة. ندير الشبكة باش ما تدخلش ليا الناموس. صافي نوض نمشي نسيق الدار كاملة. صافي ما غنصورش معكم حيت عييت، الفيديو ال vlog طويل ولا داعي. نري على صهد الحرارة الموت. من بعد ما قديت هاد الحمام عزكم الله، درت هادي ديال بنتي، شوف حطيتها غسلتها وخليتها تتسقطر. المهم هانتوما هادي راه فين ما مشيتي كتلقايها الخرقات، كاع المغربيات معلقين الخراخي. المهم حكيت واحد الحكة ولا كيدوي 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 كيدوي. المهم هاد الحمام هذا كبير كبير بزاف. هادو خليتهم كيتسقطوا اصلا، هذيك ديال هاد البلاصة بغيت نلصقهم مع انا كعزه نحيد داكشي من القاع، خربقت الدنيا خسرتهم، تيجي الراجل يصايبهم. المهم هانتوما، المهم داكشي ناضي، ريحه كلور جافي، ريحه هذا سانيكروا. المهم تقاد. اهم حاجة عندي هذا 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 هذا، حيت كيشد الطبيع. راه باقا واحد شوية الطبعات هنايا كيبانوا لكم، ما بغاش تحيدوا ليا، كيشد الطبيع صافي وحكيت الدنيا. المهم ايوا هذا تا هو اختي صافي تسيق. عرفتوا ما نقولش لكم، شوفوا باقا ما شفتوش مزيان، mais ماشي مشكل. راسي ارتاحيت ملي كملت من هادو. صافي كياخذوا الوقت هما الكوزينة كياخذوا الوقت، خاصك ضروري دير لهم روتين. غتقولي علاش ما كديريش كل نهار التنظيف؟ اختي انا كندير كل نهار التنظيف، ضروري كندير هادي كندير، ولكن التنظيف اللي كيكون كيبرد القلب راه خاصو كل سيمانه ماشي كل نهار. طيح صحتي على انا كل نهار، مالي انا اختي نبت لكم بريسلي؟ انا ماشي بريسلي. كاين واحد المنتقدات غيدخل عندي غيقول لي كيفاش الحمام كل سيمانه؟ انا كل نهار كندوز عليه خفيف، دوزه خفيفة، ولكن كل سيمانه خاصني ندوز عليه بالمعقول. بنتي انا شفت ظهرها كله حساسية، ما عرفتش شنو نايض ليها، تخلعت والله تخلعت. بلاتي نوريكم، لفي لفي نشوف. شوفوا ها نتوما، انا تخلعت والله تخلعت. شوفوا ظهرها وحالتها، خاصني ضروري ندير لها تحاليل. شوفوا وجهها، شوفوا الوجه، وما كتجلسش، كتريط، ما كتجلسش، ما كتجلسش. عرفتي هادشي اللي هنايا راه شوفي كرشها مناش، الله اعلم. فطرت معايا عادي، فطور عادي، فهمتي؟ انا تخلعت والله تخلعت، انا تخلعت قسما بالله. انا اصلا خاصني نمشي ندوز على راسي، ندير contrôle وندير لها contrôle حتى هي خاص ندير لها تحاليل ضروري. نكمل الشقة اليوم ونمشي نديها. والله ما فهمت، والله ما فهمت شنو هادشي. كان صحة سلام قدامي دابا. اكثر وحده مرضى عندي في الدار هي هادي، هي هادي الاخر مبخر كيخلاوها. وانت راه اشوفك كاين اللحمة كيف داير وما قايلهاش الوقت والدار كتصبح مرونة. كنجمعها بالليل حتى كنفيق الصباح كنلقاها دايرة شغلها، الكوزينة كلها حولتها للصاله والصاله حولتها للكوزينه. ما فهمتش. انت دابا رانا كندور لكم كاميرا تشوف اش كدير. العجب متعجب، الله يهدي ما خلق. هاد الصاله هادي الزليج بيض صعيب دغيا كيتوسخ، دغيا يبان فيه الوسخ. هذا راه يوميا كيتجفف يوميا، حيت انا عندي بنت صغيرة ما كتزكاش من اللعب، خاصني ضروري نقي ليها الارض. هذا راه يوميا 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 كنجفو. المشكل ماشي كنجفو حتى كنسيقو، كندير ليه التيجابي. مازال الحمامات ما من السيمانة للسيمانه كنكب عليهم غير الماء وداكشي، يعني تنقية خفيفة، كنقي بتنقيه خفيفة ماشي. هادو راه هذا بعد الزليج ديال الصاله كل نهار، كل نهار كيتجفف كل نهار. هادي ما فهمتش ليه مازال الدار عندي في الامارات ما كنجففهاش يوميا، حيت ما فيهاش الزليج في الارض. هذا خاصو ضروري ضروري كل نهار، كل نهار، كل نهار بقاي مقابله الارض. باز دوك اللي دايرين الزليج بيض. انا وليت كنبغي ندير الرمادي ولا القهوة حسن الرمادي كاع، ولا البيج مغلوق بحال اللي دايرة في الكوزينة. ندمت علاش ما درتوش. دايرة هذا انا اللي عزلته، هاد الزليج انا اللي عزلته، العزيل ديالي بعدي ما ندير. انا جريت هادي قلت لكم راه حطيتها هنا، الفرفاره حطيتها هنايا كتنشف ليا الدنيا صافي. هادوك اللي الطويبلات راه كانوا هنا، كانوا هنا، حيدتهم جريتهم هي صافي. خليت هاد التلفازه خاوية على قبل الدريه صافي. وهادي جريتها هنا. هاد الصلايه والقران ما كنستخدمهم، خليتهم تما. الدنيا هاي بدات نقية، انا ما كنجففهاش، كنخليها تنشف بالفرفاره، الصهد والحرارة باش الدنيا نيت تبرد. ها نتوما دابا هاد الروينه هادي للنص، النص خاصني نكملو. الدار كبيرة 140 متر، ما كنقدرش نكملها حتى كنسخف. شوفوا 140 متر راه صعيبة وما كاينش العوين وكاين معاك دريه صعيبة. دابا هادشي كله غيتجر تاني، غيمشي حتى الحمام لهي ونبدا نجمع الحمام هذاك مسيق وهذا مسيق والبيوت مجفين صافي. ناري اختي عييت، مالي على حالتي اختي من بعد عناء طويل. ناري عرفتي شحال ديال التماره، ناري شحال ديال التماره. عرفتي الدار كتبان لكم راه جوج بارتمات هنايا، راه حسبي جوج بارتمات هنا راه صاحبتي راه مشكلة. ها نتوما اختي شوفوا الدار كتلمع كتشعل، ما كاينش شي حاجة، داكشي باقي كيضوي. هادي اللي قلت لكم عليها درت فيها غير الصبابط قدام الباب، تناخذ ديال الصبابط باقا ما شريتهاش اختي. قوت هادو قدام الباب كيلعبوا هنا ما كاين لاش. المهم هادي كانت في الحمام، هزيتها حطيتها هنا حدا الباب. كلشي نقي، كلشي نقي، كلشي نقي. شوف كلشي déjà هزيتها هكا تا جففت. ها ارتاحيت دابا نفسيتي. علاش كتقولوا لي مع البيت ديال الدراري ما فيهش الشرجم؟ اختي راه فيه البالكون، ها هو البالكون، شفتوه راه قداش هو، غير ما صورتوش ليكم. البيت ديال الدراري راه فيه بالكون، غندير البالكون نديرو الشرجم لاش صافي. دابا هادشي مقاد، النفسية مقاده. دابا البنات ملي كملت غندوش، نتغدى، ندوش او غنمشي ناخذ rendez-vous مع الطبيبة. شربت الدريه ال sirop ديال الحساسية، بنتي اصلا عندها الحساسية ديال الغبرة وداكشي، ولكن غنمشي نديها الطبيب. خاص مع الطبيب، خاص نمشي دابا نخرج. غير ندوش وناكل ونديها دوز وندوز انا كذلك. ومثال لحقاش قلبي كيضرني بزاف، كيضرب بزاف، وكي الدقة ديالو كتسارع بزاف. عندنا وقت كنحس بيه غيخرج من بلاصتو، وعندنا وقت كيبقى يضرب يضرب حتى كيضرني. غنمشي انا ناخذ contrôle مع الطبيب ونمشي ندوز انا وياها، غنمشيو اليوم. ولكن دابا حاليا ما غنمشيش انا غناخذ غير rendez-vous الغدا باش الراجل يكون هنا يشد ليا الدريه. المهم ما نقدرش ندوز بنتي معايا، و ندوز لها هي اليوم ضروري باش يعطيني ورقة التحاليل، نمشي ندير لها ثاني تحاليل ديال الدم ونتهنى عليها. هادشي اللي كاين البنات. كاين واحد المراة هنايا كتشطب راهي مورايا، شفتوها؟ ما بغيتش حليت الشرجم ولا تبان ليا قدامي، كتشطب البلكونه ديالتها. ايوا هادشي اللي كاين. كنت بنوريكم الاجواء هنايا، واحد البرد زوين، وكنشم ريحه الطياب ديال العراسات. الطياب ديال العراسات واعر ريحته، ما عرفتش اين ريحه، ريحه اللحم خطيرة ديال العراس. ناي توحشت شي حد يعرض عليا العرس، توحشت. دابا البنات غدا نمشي نشوف الطبيب ديال القلب، وغنمشي نشوف الطبيب لبنتي، ربما يعطيوها باش دير تحاليل، باش ندير لها تحاليل. غنمشي ناخذ توك توك كي ولا توك توك ولا المواصلات باش نمشي. ويلا ها انتم معانا. انا وصلت حتى الطبيب ديال الطفال، الطبيب ديال الاطفال. انا واصله، يلاه وصلت عند الطبيب ديال الاطفال، الدكتور عيادة. غنمشي دابا، ها هو هذا. غنطلع هنا الدور الاول، يلا دوز فيها باش نرتاح. بسم الله الرحمن الرحيم. اختي يلا دخلت، وهذه فين الدريه، وهذه اختي هي خضرة. من بعد ما رجعت دابا حاليا راه تقديت وداكشي. المهم انا كيديا هذاك التوك توك، ماشي التوك توك، الطوموبيل كيتجر، تجرت على الصبع ديالي في الضفر، بحال اللي تسد عليه، بحال قرم على اللحم، بحال قرم على اللحم. ما نقولش لكم، غتشوفوا الزرقاء جاي. المهم هذا هو النهار. اخ يا ربي، انا كنحمش نتقدم، كنحمش نخرج. مشيت عند الطبيب، قال لك الطبيب، قال لي الطبيب ديك السكرتيره تما قالت لي مشى مع 6، خدي rendez-vous غدا، زعما مع خدي rendez-vous غدا مع العصر كوني هنايا. يعني حي البنات، حي. المهم خديت rendez-vous ليا للاطفال، وخديت rendez-vous ليا حتى انايا على غدا، وكلشي غنقضيه غدا ان شاء الله باذن الله، باذن الرحمن. غنوريكم المشتريات شنو تقدمت. المهم خديت الثومه، خديت هاد السمبوسه هادي ديال الجبن كتعجبني، اللي عندها ال air fryer كطلع لها هذيك السمبوسه. خديت الذرة، كتعجبني الذرة، كنبغي نخلطها مع شلاضه ولا. خديت اللوبيا، حتى اللوبيا كنبغي نديرها شلاضه. هذا ديال بنتي هزاتو، ما بغاش نحطو، خلصتو ليها لحقاش غادا تفكي ليا تمايا. غادا كناخذ الماء، كنجيب دائما الماء جوج ثلاثة من هادو، كيعجبني هاد الماء هذا. كنجيب هاد المكرونه هادي، ها هي غاليه، هادي 90 جنيه، غالية هادي. جبت box ديال دانونات ومعدنوس، عندي قزبر وهذا معدنوس مجفف. بلا نبقى نقرد، مابقاش عندي مع التقراض ومع داك الشيء. ولا اختي خليت لكم التقراض. خديت ستيك اختي، ها هو ستيك. كناخذ اختي نص كيلو ستيك، نص كيلو كفته، نص كيلو اللحم. ما كناخذش بكثير، كناخذ على القد. الكفتة واللحم، نص كيلو اللحم. المهم ثلاثة كناخذ ضروري، حيت انا حيدنا من القاموس ديالنا الدجاج، مول الدار ما كياكلش الدجاج، ما عرفتش من الطيبات، ما عرفتش ما بقاش كياكل الدجاج. قال لك الدجاج ما يدخلش للدار، بغيتو تاكلوا نتوما كلوه، اما انا ما ناكلوش. ايوا بحكم انا باقي وباقي عندي شوية اللحم، انا ما كنطيبش بزاف اللحم. العنب كيعجبني هذا العنب هذا هنايا كحل، كيقول كاين الحمر وكاين الكحل، هذا الكحل، ها نتوما هذا الكحل. خديت هاد العنيبات غيتغسلوا، يعني تفيفيحات حتى هما يتغسلوا. شوفوا غنوريكم المطيشه قداش، شوفوا المطيشه قداش. غتقولوا لي لا كاينه في المغرب هذه مطيشه عادي ديال بزوله العودة، الا كتسمعوا بزوله العودة كتكون طويلة. هاد شو طويلة ديال بزوله العودة، صغيرة هي طويلة ولكن صغيرة ديال بزوله العودة، فهمتوا؟ صغيرة هادي هذيك ديال شفتوا بزوله العودة. ايوا انا كنتعامل عادي، راه ما كنشوفوا التصرفات ديولي عاديين. انا لا كنت غنبقى نغير من راسي بزاف، كيقول يعني كيقول يخليك عادية، ولكن كاين بعض النوع كيقول لك لا الهضرة ديالك هركاويه هذه. اختي الا كنت غنبقى نتعوج على في الفيديوهات بلا ما ندير الفيديوهات، والله انا كن partager معاكم فيديوهات. بس اليوتيوب راه الا بغيتي تخلصي منه وتاخدي منه الفلوس واحد 2 ans، واحد العامين، خاصك ديري ال trend وديري ال buzz، ماشي يلا يلا تدخلي بالمعايطه بالهضره، فهمتي؟ ديري شي محتوى اللي اما محتوى يومي داكشي راه طاطا. هذا خيار، شوف الخيار هنا عندهم هنا كيدير بطاطا، خيزو، كنجيب داكشي، بصله. انا حيت دابا غادا باغا نخيم ان شاء الله، ما كنكثرش باش ما نعمرش الثلاجة، ما نكثرش. المهم هذا هو المشتريات ديالي، صافي هادشي اللي كاين. الطبيب تاع الغدا ان شاء الله باذن الله، باذن الرحمن. ايوا هذا هو الجديد، ما كاين جديد. غدا ان شاء الله نديكم معايا عند الطبيب. ما صورتش بزاف، الزنقة عامرة، الناس عامرين، كاين اللي كيبغي يتصور الفيديوهات، زعما كاين اللي كيبغي التليفون عادي شاد، كاين اللي كيقول لك اختي ما تصورينيش. راني نشوف كنتفادى انا نصور وكنتفادى المشاكل. هذا هو ما كان كتقول لي صور، ما كنقدرش نصور في الشارع، راه حيت كاين اللي كيبغي عادي وكاين اللي كيقول لك اختي سمحي لي واش كتصوريني، ما كنرضاش شي واحد يوقفني. المهم هذا هو اللي كاين، راه كنصور معكم غير لقطات لقطات، وكل واحد وهو فهمت، صافي هادشي اللي كاين. هذا هو اللي دابا هادشي غنغسل، اللي غيتغسل واللي غيرجع للفريغو غيرجع الفريغو، صافي. الصلاة على النبي. نشوفكم على خير باذن الله، باذن الرحمن، في امان الله وحفظه، مع السلامة.